تغنى الشاعر الكبير الراحل طاهر زمخشري بابا طاهر بفن طلال مداح وبأصالته وبموقعه كفنان كبير من خلال الأبيات التالية بعنوان يا معزف الحب، ويقول فيها: يا معزف الحب إن الروض مزدهر، فطاب فيه لمن هاموا بك السمر. يا معزف الحب إن الروض مزدهر، فطاب فيه لمن هاموا بك السمر. طلال أنت، طلال أنت، وما في الأيك شادية إلا وساجلها في كفك الوتر. وكل جرح لما أعطيت من نغم عالجته، فمهما إيلامه القدر. فأنت قيثارة إن أرسلت نغما في كل نافذة من وقعها أثر. فكم شدوت بنا البعد فابتردت، وكم لهيب الهوى بالرجع يستعر. وأنت من نعم المولى ونائلها، قد انتشى بنداء السمع والبصر. يا معزف الحب، يا معزف الحب، أحلام الهوى رقصت أطيافها وهي للألحان تنتظر. أعد إليها الهوى، أعد إليها الهوى، إن النشيد بكى وسوف يضحكه تغريدك العطر. فأنت أنت لمن يهواك أغنية تسري فيطرب من ترديدها البشر. يا معزف الحب إن الروض مزدهر، فطاب فيه لمن هاموا بك السمر. طلال أنت، وما في الأيك شادية إلا وساجلها في كفك الوتر. وكل جرح لما أعطيت من نغم عالجته، فمهما إيلامه القدر. فأنت قيثارة إن أرسلت نغما في كل نافذة من وقعها أثر. فكم شدوت بنا البعد فابتردت، وكم لهيب الهوى بالرجع يستعر. وأنت من نعم المولى ونائلها، قد انتشى بنداء السمع والبصر. يا معزف الحب، أحلام الهوى رقصت أطيافها وهي للألحان تنتظر. أعد إليها الهوى، إن النشيد بكى وسوف يضحكه تغريدك العطر. فأنت أنت لمن يهواك أغنية تسري فيطرب من ترديدها البشر. طاهر زمخشري.